أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Maşallah Kaysar, maşallah. Maşallah. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله. Maşallah, maşallah. فيما فرض الله له سنة Maşallah, maşallah, maşallah. Ya Bat. سنة الله في الذين خلوا من قبل. Ya Bat, ya Bat. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
وكان